ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم في بيتك عامر مع ام محمد. دي الغساله بتاعت النص اوتوماتيك. انا معايا اوتوماتيك كامله بس هي بايظه، فدلوقتي انا معيش غير الغساله دلوقتي دي هي اللي بغسل عليها. في الايام الاخيره قالوا اللي في اليوتيوب كله مليان ان بيغسلوا المواعين، قال في الغساله النص اوتوماتيك. قلنا نجرب. انا معايا المصفى اللي هم ايه اللي بيجيبوها دي، زي اللي هم برضو جايبينها، انا معايا واحده زيها، قلت اجرب. انا حطاها هنا في القاع بس هي مش لاحقه القاع قوي، قلت كده كويس عشان ما تلفش مع المروحه وتعمل دوشه. انا طبعا هنا جايبه جزء من مواعيني، انا مواعيني على طول بتبقى كتيره، بس الحمد لله بصبنها على طول. ربنا يديني ويديكوا الصحه يا رب. فقلت اجرب، فرصه حلوه. انا طبعا المواعين شايله منها ايه ال- الاكل بس، من لسه يعني لسه فيها ايه دهونه يعني، شايله منها الاكل بس. ونرص مع بعض. مش عارفه الفلاشه كده، الفلاشه زي ما انتم شايفين المواعين اهي. المواعين متسخه، يعني مش جايبه لكم مواعين نظيفه. وجايبين جزء كده من المعالق. انا بيت عيله، فتملي المواعين عندنا بتبقى كتيره. يا رب يبارك ويخلي يا رب. وجايبه كوبايتين. انا طبعا عندي اكتر من كوبايتين طبعا، بس ايه، قلت اجرب في حاجه بسيطه عشان ايه متبقاش خساره جامده يعني. حتى مش عارفه احط الكوبايه دي، بلاش الكوبايه دي. الكوبايه دي سله شويه كده، خدي سله. انا حاساها نزلت في القاع تاني، انا مش عاوزه اخليها تلحق القاع. المواعين كتير عليها فايه، فاكيد مش هتثبت من فوق. هي شكلها كده ثبتت. هنفتح الحنفيه، نفتح الحنفيه يا سلمى. نفتح الحنفيه كده عليها ومعاكم واحده واحده. انا مش لازم املى الحوض كله، يعني على قد بس كده ايه المواعين ما تظبط. وزي ما انتم شايفين انا حطيت ميه كده بس غطيت بيها المواعين. عايزه تحطي بريل تحطي مسحوق براحتك، انا هنا معايا ايه مسحوق. انا مش عاوزه اسمي عشان انا في الحمام. هشغل بقى كده ولاني انا خايفه الصراحه. هشغل الساعه، هشغل على 5 دقايق. خايفه بس يلا بينا. لا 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 لا، صوت جامد. لا كفايه. انا هوقف الكاميرا اشوف المواعين لفت ولا لا. طبعا كان في انفجار هنا زي ما انتم شايفين، ده انا كمان الصوت ايه، صوت التليفون واطي. المواعين ما نتفتش، المواعين ما نتفتش، المواعين ما نتفتش يا جماعه. هي حتى مش عارفه مش باينه، بس انا حاساها. بس زي ما انتم شايفين لسه ايه، لسه تحس فيها دهون زي ما انتم شايفين اهي. ثواني كده بقى. مش اي حاجه تطلع على اليوتيوب نجربها، انا قلت اجربها بس عشان خاطركم. بس انا عندي الحل يا حبايب قلبي، يا بناتي يا اخواتي، يا بناتي صغيرين. هي الطبوقه والكوبايات هي دي تبقى مواعين؟ المواعين عندنا هي الحلل، المواعين حلل. الكوبايات او الطبقه لو كانت جبل، السفنجه بتاعتنا لو بليتيها بس كده من الصابون السائل، يعني بله واحده من اللفه دي هتغسلكوا 10 20 كوبايه.
بله واحده، بله صابون بالسفنجه دي هتغسلكوا بتاع 10 طبقه كوبايات. او الطبقه دي ما تعتبرش مواعين. الرقه على الحلل، انتوا كده كده مش هنعرف نحط حلل في الغساله، او حتى غساله الاطباق، غساله الاطباق. انا صراحه معيش، فانا مش مقتنعه ان غساله الاطباق برضو بتغسل الحلل. انا لو عندي غساله اطباق وهحط فيها الحله برضو هغسلها بره. يعني حبه الكوبايات دي وحبه الطبوقه هي مواعين؟ انت كده كده يا ماما مش بتخشي المطبخ تعملي اكل؟ انا بغسل مواعين امتى؟ ما بغسلش المواعين لوحديها، لما بخش اعمل اكل والاكل بيتعلق على البوتاجاز بمسك السفنجه الحلوه بتاعتي اللذيذه دي او السلكه وبغسل المواعين جنبها. طول ما انا بطبخ، طول ما انا بعمل اكل، طول ما انا بسخن اكل بغسل مواعين. زوجي يجي عاوزني اسخن له الاكل اخش المطبخ وانا بسخن الاكل اغسل، لو كان طبقين كوبايتين اغسلها على طول بالسفنجه او بالسلكه. يعني الحلل بغسلها بالسلكه، بس ممكن الكوبايات والطبقات يتغسلوا بالسفنجه دي. مش اي حاجه تتحط على اليوتيوب تعملوها. وعمر الغساله ما هتنضف الكوبايات والطبقه، فما تخسريش غسالتك. ومع السلامه حبيبي، مع السلامه. معلش نسيت اقول لكم حاجه. انا عبال ما عملت الاختراع اللي هو فاشل دوت، وعبال ما جبت البتاعه ديت الصفايه بتاعت الطبقه ورصيت الطبقه عليها وقعدت افنن مع نفسي، قلت لو هي متعلقه كده فربطتها بشريطه، وجبت الشريطه وعلى فوق البتاعه دي وسندتها لفتها من هنا وقلت تتحط هنا، بقت عامله زي المرجحه وراحت وقعت لي الكوبايات والطبقه برضك في الغساله، وكانت الكوبايات هتتكسر. وعبال ما عبيت الغساله ميه، في وقت تعبئة الغسالة كان زمانك غسلت 20 طبق و20 كوباية. في وقت في الوقت اللي انا عبيت فيه الغسالة حبة المية دول، صدقوني كان زماني غسلت 20 طبق و20 كوباية. يعني الموضوع مش مستاهل، الموضوع مش مستاهل انك انت تبوظي الغسالة بتاعتك عشان طبقين وكوبايتين. وانا ست كبيرة مش صغيرة، ربنا يعلم جسمي كله مليان غضاريف، بس القعدة وحشة والحركه بركه. والحركه دي رياضه، ده انت بتعملي رياضه بدل ما انت قاعده على الكنبه قدام التلفزيون او ماسكه التليفون. اتحركي يا شملوله انت وهي، وخشي المطبخ. محدش هيقدر يغسل لك مواعينك غيرك، محدش هيقدر ينضف لك حاجتك غيرك. والشغل ده نعمه من عند ربنا. هتقولوا ليه نعمه؟ نعمه انك انت عندك صحه، حتى لو صحتك على قد حالك قولي الحمد لله. في ناس قاعده على كراسي بعجل بيتمنوا ان هم يخشوا المطبخ يغسلوا جبل مواعين. في النعمه اللي انت فيها ما تفتريش عليها. خش المطبخ يا حلوه انت وهي، وانت بتعملي الاكل صباني المواعين. حتى لو كنت بتكرهي المواعين وراكي لازم تصبنيها. تزعلوش مني انا زي امكم، بس دي كلمتين انا حتى بقولهم لبناتي، فما رضيش ابخل عليكم بيها. مع السلامه.